مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله اموركم تمام. هلا رح نعمل انا وياكم طريقه تنظيف الغساله الاوتوماتيك. عندي هون فتحت الجرار تبع مواد التنظيف وحطيت فيه معلقتين كربونات، حطيت في كل جزء تقريبا معلقه، ورح انزل عليهم كوب من الخل، اوزعه على جهتين. شايفين التفاعل على السريع بصير. هذا عشان يغسلنا كل المواسير الموجوده ويتخلص من كل الريحه اللي مش حلوه. هلا رح اشغل الغسالة على درجة حرارة 95 او اقل، اذا بدكم 60 برضو بيزبط. المهم تكون درجة الحرارة المي عالية، وراح اخليها تشتغل تقريبا لنص ساعة. طبعا احنا طريقة التنظيف هذه بنستخدمها عشان مرات بتطلع ريحة تخنيق للمواسير في الغسالة الاوتوماتيك لانها مسكرة. عشان هيك لازم كل فترة لما نحس في للغسالة بلشت تطلع لها ريحة بنعمل هذه الستبس كلياتها عشان ننظف المواسير. هلا رح اشغل. طبعا زي ما انتم شايفين الغسالة فاضية، هلا بلشت تعبي مي. هلا رح اتركها لمدة نص ساعة او ساعة لحتى كل اشي ينضف وبطفيها. هلا بعد ما خلصت النص ساعة رح احط هون من سائل الغسيل او البودرة اللي بتستخدموه يعني، ورح ارجع اغسل المواسير. طبعا هذه الخطوة اختياري، بس انا بحب اعملها على اساس اذا ضل شوي من الكربونات معلق جوا المواسير كله ينزل وتصير الريحة حلوة بعد الخل. وهلا رح اشغلها. حطيتها هون على مي باردة، مش ضروري احمل مي خلاص. وعندي هون اقصر مدة تلت ساعة رح اشغلها عليه. وهيك الغسالة صارت تمام. شايفين كيف نظيفة وريحتها كتير حلوة، ما في اي ريحة تخنيق او ريحة مش كويسة، كله راح. طبعا هذه الطريقة بتعملوها كل ما تحسوا طلعت ريحة للغسالة مش كويسة، بتعملوها يعني كل شهر كل شهرين حسب قديش انتو بتطلع معكم ريحة. هلا من الشغلات اللي كتير بتخفف انها تطلع الريحة للغسالة، لانها لازم تطلع لها ريحة لانها مسكرة دايما، فإلا يطلع لها ريحة. من هالشغلات الضرورية انه ضروري لما تخلصوا الغسيل تخلوا باب الثلاجة فاتح عشان تنشف المواسير عنا وما تخنق ولا يطلع لها ريحة. يعني لو غسلتي بالليل خلي باب الغسالة مفتوح لتاني يوم. بالذات بتصير هذه الشغلات عنا بالشتاء لانه موضوع الرطوبة بصير اعلى بكتير من الصيف. فبس هذه نصيحتي لإلكم وجربوها ان شاء الله، انه رح تلاقوا اول اشي ريحة كتير بشعة طلعت، بس بعد هيك رح يصير الموضوع كتير الطف. وفي كمان امراض غسالات ممكن تحتاجوا لاكثر من مرة لحد ما تروح عنا الريحة تماما. يعني ممكن وجبة وجبتين ثلاثة لحد ما تحسوا انه خلص ما في ريحة ابدا. فكله حسب قديش الغسالة مخنقة. وبنفس الوقت هذه التنظيف بنعمله عشان ما تطلع كل هذه الريحة على الغسيل. مرات تطلع ريحة غسيلنا كتير بشع من وراء هذه التخنيق. فان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم. بستنى ارائكم تطبيقاتكم. اذا عندكم اي استفسار اكتبوا لي كومنت تحت، واعملوا لايك وشير وسبسكرايب.